السيد بغاني غير على الوراق اللي في كرشي. كيكون ولد الحرام شنو كيدير ليا، وصايبت له وريقاتو، هي اللي كتهز التليفون وكتبدا بالسبان. يرتاح عند باه malgré هاد الحظيه اللي دايرة انت. ما عرفنا واش ميت ولا حي ما. ام زكريا، مرحبا الغزالة ديالي. السلام عليكم خالتو الدريسيه، كي راكي؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، ربي يحفظك. كان هيدا اول خطره، سمحي لي، اول خطره كنطلع معاك وراني شوية متوتره. عندي مشكل مع بين ولدي اللي انا مطلقه معاه. انا تزوجت، دابا ولدي عنده تبارك الله ما شاء الله 7 سنين. اش غنقول لك، تفارقنا، انا اللي طلبت الطلاق، ومن خرجت حامله بولدي ما بقيناش مفاهمين. طلبت الطلاق وانا مقيمة في فرنسا. دابا المشكلة انا ملي طلبت الطلاق سيد طلقت اللي في كرشي، ما بقاش يسقسي في الولد، ما عمرو ما هو اللي طلعك لفرنسا؟ لا، انا اللي طلعته، انا مولودة لهنا في فرنسا. انا اللي كان هو صراحة الله كان حارق لهنا وصايبت له وريقاتو. المهم ما عليناش، ماشي هذا هو المشكل. المشكل منين عقت به بالله السيد بغاني غير على الوراق، تفارقنا، ما طلبت الطلاق وتفارقنا، ما تبعت على اوراق ما والو. قلت له ولد الناس الله يسخر ليك، انا ما بقيتش مفاهمه معاك، صافي. المهم مشات ايام جات ايام، قلت لك انا خرجت من عنده، طلقنا تفارقنا واني حامله بولدي. ملي شاف راسو بلا غادي يبدا يدير وريقاتو، خاصو يجدد وريقاتو، بدا كيسول في هذاك الولد. 3 سنين ما عمرو ما جا، ما طلع عليه ما والو. ملي دار 3 سنين ولد، دار اش نقول لك، دار اجراءات بالله باغي يشوف ولدو باش يجدد وريقاتو. جدد وريقاتو من بعد عام، غاب 3 سنين، ما عرفنا واش ميت ولا حي، ما عمرو ما سقسى في هذا الولد. المهم تبارك الله ما شاء الله تربى مع والديا ومعايا. الولد صراحة الله ما خاصو حتى خير، الحمد لله، مهضيين فيه والديا، خوتي، انا، تبارك الله ما شاء الله ما خاصو حتى خير. انما كنشوف بلا هذاك السيد ما كيجي كيسقسي في ولدو عليه ملي كيبغي يجدد وريقاتو. دابا شنو دار؟ قرب يجدد وريقاتو، عاود عاوتاني دار حكم، دزنا من عند الحكم ولا الولد كيطلع عنده. دابا شنو ولا كيدير؟ منين شاف صافي شد les preuves بالله الولد طلع عنده، غادي عنده les preuves بالله خاصو يجدد وريقاتو، ولا دابا كيحرش الولد عليا، كيقول له امك خايبه، امك ما مزياناش، ما تبقاش معاها. وملي شاف صافي ضمن بالله شد les preuves بالله غادي يجدد وريقاتو. دابا ولدك شحال عنده دابا؟ اخر مرة ملي ولدك شحال؟ ولدك شحال عنده دابا؟ ولدك شحال عنده دابا؟ ولدي عنده 7 سنين. دابا هذاك دابا شنو وقع؟ اخر مرة طلع عنده، لاول مرة غيطلع عند بواه، ما عمرو ما شاف جداتو او لا عائلة بواه حيت ما ساكنينش في مدينة وحده في فرنسا. المهم طلع عند بواه. اش غنقول لك اخالتي، اللي قال لي ولدي والله بنم، قال لك ماما تهلاو فيا، وانما فوق ما كيهبط الفوق خالتي راه قسما بالله كيهبط ليا الولد بالسخاين مريض. دابا شنو كيدير ليا؟ حاشاكم ولد الحرام شنو كيدير ليا؟ ولا ما كيهضر معايا ما كيتكلم معايا، شنو كيدير؟ كيهبطو بالسخانه حتى كنجي باش نشد الولد، كنحني عليه باش نبوسو، نقولو ماما على سلامتك ونبوسو، كنلقاه سخون كيكدي فيه. هذه المرة الاولى ديتو وعالجتو، والله اقسم بالله خالتي ما عمر كهز التليفون وقال نسول على هذاك الولد اللي صيفطو مريض. جا دابا هذه وقعت شي يامات. المهم دابا هاد السيمانة هذا الولد يلاه كي جا السيمانة السبت اللي فات، جا من عند بواه، نفس المشكلة خالتي. منين هضرت مع مو قالت لي هو بنتي، مع انا عارفه ولدي حاقر عليه الحلاقم، قالت لي هو بنتي كان ولدي عنده، شوفي التحرميات اخالتي والله بقات فيا كي الشمته. معيطه لها ولدي مازال عنده، وكتقول لها هو بنتي هو خاصك تشوفي له شي حل على هذوك الحلاقم، خاصك ديري له شي حل. انا حاشاك اخالتي حماره ما فهمتش بالله، دارت لي بالطريقة غير مباشر باش توصل ليا بلا ما يعيق ولدها بالله ولدي مريض عنده. ضاربن الطم، ما هضروا ما تكلموا ما والو. حتى عاوتاني مرة ثانية نصيفط ليا الولد عاوتاني كيتكدي بالسخاين. علاش الدري كيكدي بالسخاين الا مشى عند باه وجدو؟ حيت هو ما انا نقول لك حيت هو عنده كيتسمى بالفرنسيه les angines. كياخذ هي عنده les angines، هو الا les angines، يعني الدري فيه ديما les angines. ولا دابا المشكلة انا جاية المشكلة، انا دوزت عند اختصاصي وقال لي خاص مع لهنا ملي كطلقي عندك la parentalité بجوجكم. ما يمكنلكش تحكمي بوحدك في الولد لا كاين une opération. مشيت لعند اختصاصي وقلت له voilà خاص الولد يفتح على قراجته. ايوا قال لي هو صافي، هو باش ما يخلصش هذيك l'opération وباش ما يديرش النص بالنص، قال لي هو شوفي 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 انت. انا عييت اخاتي قسما بالله، لا معي ماشي عييت، ولدي هذاك نهزو بسناني، وانما بغيتو يعتني بولدو. ما عرفت كي غادي نوصل له، ملي كنهضر معاه كيشعل معايا، كي تقول لك بحال غادي يخرج لي من التليفون اين معيار. ودابا من الصار كون عي بقيت انا وياه، بعد مرة راه صاحبته هي اللي كتهز التليفون وكتبدا بالسبان، وانا كنهضر من مصلحة الولد، وكنت كنتسمى من بعد ملي كيطلع لي الدم اخاتي كان انايا كنشعر كنقول له عباد الله راه هذاك الولد راه اللي كنشوف انايا بحال ما عتانيش بهذاك الولد بحال لا شيء. وانا زعما راني فهمته بطريقة غير مباشرة، بالله فهمت بالله كدور على ولد ملي كتبغي تجدد وريقاتك. ايوا شدات لك الصحبة، شدات لك التليفون وبقات عليا بالمعيار. وهذيك المرة يلاه منين جابت الولد شنو ودا، والله اخاتي وربي شاهد عليا، واحد الحشمة واحد الحشمة واحد الحشمة اللي حشمني قدام الحاج مع الله ينجيك. يلاه كيف فتحت على رجلي ما نقدرش نسوق، قلت الوالد ديالي قلت له عافاك بابا ديني غادي نهز الولد. شنو جاي مهبط صاحبه وجاية مقفضه عليا باغية دابز. بقى الحاج غير كيشوف فيها اللي هو بابا، بقى كيشوف فيا وكيشوف فيها وكيشوف فيه. ملي شاف بالله انا ما جايش مع موالفه كنمشي بوحدي، ملي شاف بالله جا معايا الوالد بقاو على حالين فمهم جايين على اساس يدابزوا. انا والله اخاتي اقسم بالله العلي العظيم الا ما بقيت عارفه ما ندير مع داك السيد. دابا على حسب les problèmes باش نتناجب هذوك les problèmes اضطريت دابا شنو وليت درت على هاد السيمانة، هزيت لولدي تليفون، هزيت له carte à puce وقلت له هاكا، صيفط ال message لبو ديالو قلت له نمره ولدك ها هي، بغيتي تصوني عليه ما بقيتش دوز منك لولدك صافي. عييت من المشاكل، عييت من الصداع، اي حاجة خالتي يجبدوني من الصداع، اي حاجة نكون هانيه حتى ما نعرف ربي ملي كيسلط عليا كيجي كيعاود ليا مشكل اخر. والله خالتي ما عرفت كي غندير معاه. والديا مساكن من اطيب خلق الله، والله لما نقول لك كي تيديروا مع ولدنا اقسم بالله لما هو كأب ما عمره ما يتهلا في ولدنا كما كيتهلا فيه والديه. وهو هكاك فيما يكون، يا اما ما كتعرفيش واش حي ولا ميت، يا اما منين يجي يجيب لك المشاكل. ما عرفت والله خالتي. البنات اللي كيقولوا ليها bloque، البنات اللي كيقولوا ليها bloquer له الاوراق، ها باش نقول لكم واحد الحاجة. واخا منو المولاه. ودابا انا ما قطعتكش، دابا انا ما قطعتكش، سمحي لي راه قبيلة وانا ساكته باش ما تقاطعيني ما نقاطعك. البنات اللي كيكتبوا annuler ليه الاوراق، علاش غت annuler ليه الاوراق؟ تزوجات هي وياه ما تفاهموش طالقوا. هذاك الدري من الصباح وهي كتقول ولدنا ولدنا عليها هي وامها وباها، ربات علو الكبده بواحد الطريقة هستيريه. لا راه كيجي من عند باه كيجيب les angines، الدري غيكون déjà عنده les angines، وملي كيمشي باه por casualidad يعني كتجي معاه هكاك، راه كيتسمى باه كيما بغيتي ولا كرهتي كيتسمى باه. راه ما يمكنلكش الدري، ها انت قلتي كيعمروا عليا، ماشي كيعمروا، الدري كيفرح قدام الناس ملي كيسمع شي واحد كيقول بابا، حتى هو يقول انا راه عندي با كنمشي عند با، كيبغيو يوشيو بعضياتهم. راه كيدور كيلقى ناس كبار اللي معاه اللي هو باك وامك اللي هما les grands-pères ديالو ولا grand-mère ديالو. راه عنده عقده بانه كبر مع الناس شراف، ماشي زعما شراف، حنا كان هو باغي باه باي طريقه، لان كيسمع الدراري كيقول له بابا مشيت مع با مشيت مع. يعني انا اللي بغيت نقول لك انتيا عندك علاقة بولدك، واحد علاقة دايرة خوك الصغير ودايره ولدك. والله هادشي اللي كاين. ولكن لا شوفي سمعي اغلب لا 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 انت اللي تسمعيني، لا انت اللي تسمعيني دابا حيت انا كملتي انا كنكمل لك، انا انت اللي تسمعيني. اغلبية ديال العيالات اللي كيعيطوا ليا كيبقاو يقولوا لي اولادنا ملي كيمشيو عند بواتهم كيتكرفصوا. راه الاب ما شبعانش من ولده، ملي كيمشي عند ولده كيبغي يخليه يلعب، كيحضيه، ما كيخليه ما يدير علو، راه ولده هذا. راه الا ما تقاطعينيش، ما قطعتكش ام زكريا، ما قطعتكش، tranquila. هاد السيدة هادي ربات الكبده على ولدها بكثرة ما عطاتو لوالديها، كيجا بحال خوها الصغيور بحال ولدها، شي حاجة فوق العادة. هذا ما كيمنعش بان هذاك الاب ديالو ومن حقه يديه عنده. انا كنلاحظها في العيالات بزاف، ماشي كنهاجم العيالات وانما كنقول الحقيقة. الاغلبية ديال العيالات ملي كيمشيو ولادهم عند باهم كيبقى تقول لك جاني مبهدل، جاني ما مبدلش، جاني خانز، جاني فيه الريحة، بحال داك الكره اللي كنكرهو لداك الراجل، وداك العناد اللي كندخلو فيه الدراري، كنبقاو يجينا بحال حنا مهليين في دوك الولاد الا باهم ما مهليش فيهم. انا اللي غنقول لك ام زكريا قبل ما نهبطك، كيبقى باه بغيتي ولا كرهتي، ويقدر يكون كيرتاح عند باه malgré هاد الحظيه اللي دايرة انت كاملة، يقدر يكون الدري كيرتاح عند باه. غنكمل لا اسمحي لي tranquille. يقدر يكون داك الدري مرتاح عند باه ولو ما مهليش فيه اكثر منك انتيا، وتما فين كيكون المشكل. ممكن نهضر؟ جاوبيني. انا ما قلتش ما كنقولش اخالتي ما كيتهلاش. non non non، قلتي كيجي الدري ديما بسخانتو، ديما ب les angines، وديما مريض. لا لا خالتي شوفي، والله ربي شهد عليا، وكما هذاك بوين ولدي ما غاديش نزيد عليه، غدا يوم القيامة غتحاسب عليا. انا ما عمرني ما قلت ما كيتهلاش، انا قلت ملي كيمرض اخالتي ما كيمشيش يدوز له وكيجيبوا ليه بسخانتو. يقدر يكون بلاتي عافاك، يقدر يكون بحال دابا انايا ندير هكايا راسي نيت ولا لبنتي ولا لولدي وتجيني la fièvre normale، نقول راه غير سخانه عادية. ويقدر انت، وانا لاحظتها فيك، بكثرت ما متعلقه بولدك وبكثرت ما كتحبيه كتبقاي تقيسي la fièvre وتقيسي هنا، انت شوية exagérée في العلاقة ديالك مع ولدك. الاباء لا باينة فيها خالتي، باينة حاشاك خالتي هذه كلها. سمعي انت غتشوفيها، سمعي ابنتي انت غتشوفي هذا الشيء. الاب لا، الاب عنده هضره اخرى، شنو كيقول؟ الدري فيه سخانه، راه كانت فينا الصغر منا، شنو طرا لينا؟ باغي يرجع ولدو. انت كتشوفي ولدك بنظره والاب كيشوفو بنظره اخرى. حنا العيالات شوية كان exagérer شوية في ولادنا، الرجال لا. ولكن كيبقى فيك خالتي، اقسم بالله وربي شاهد عليا، ولا ليس صبحني الصباح الا زدت عليك كلمة. والله الا كيبقى فيك ملي كيكون سخون، راه تعرفي اقسم بالله طاح مريض هاد السيمانة اللي جاية، يلاه كي جا طاح مريض نهار الخميس. الياس محمد امين قال لي ساعة وهي كتهضر وما قطعتيها ما والو. الياس، لان قالت لك الاب، لان حنايا مثلا فاش كنكونوا exagérés في la relation ديالنا ما بيننا وبين الابناء ديالنا، شنو كنقولوا الياس؟ بان الاب مفرط وما على بالوش. ما كاينش شي اب مفرط وما كاينش شي اب ما على بالوش، كاين شي اب كيهرب من المشاكل بينه وبين المراة باش ما يوصلش للبوليس، كيخاف تجيب له البوليس ويصدق راه دينو المغرب، عليها كيهرب. يا خالتي جابهم ليا البوليس هذيك السيمانة، اقسم بالله وربي شاهد عليا، ولا زدت شي حاجة ربي فوق مني، وراه جاب ليا البوليس قال لك انا اللي مصيفطه الولد مريض، اقسم بالله ما عمرك طاح ما مشى مع عند بواه مريض، هو باش ما يجيبش المسؤولية وباش خايف بالله انا نمشي باش يقلعوا له وريقات، وانا والله ما همني بيناتنا. هو علاش مشى للبوليس؟ سمحي لي يا بنتي، ام زكريا ساعة وانت كتهضري وانا ساكته، تلاحظوها الناس قالوا لي خالتي دريسي وجاتك اللقوه. سمعي لي مزيانه ام زكريا، السيد مشى عند البوليس pour éviter les problèmes، خاف منك لا تسبقي له وهو يسبق لك. ما بغات لا خالتي ما مشاش pour éviter ال problème، منين طاح مريض قلت له تسنى منين ما بغاش يفيق يا ربي تسمح ليا، واليوم ولا لا يوصلني صباح الا كذبت عليك خالتي. mais هو الولد ما فاقش بكري، قلت له عافاك راه خليه ناعس، راه البارح ما بغاش ينعس، راه صار عافاك منين يفيق على خاطرو انا نعيط لك نصيفط لك message واجا، ومن بعد هذوك السوايع اللي ما جيتيش الصباح نعوضهم لك في العشية، معناتها عنده من 10 6 لا جيتي مع 11 ردولي مع 7، هذيك الساعة نعوضها لك عادي. مشى قال لي انا في التليفون، ومن بعد مشى عند البوليس قال لك ما بغاتش تعطيه ليا، مشى ضرب بيا فلان. الدريات انا كنعرف شنو كنقول، انا ماشي دريه صغيرة كنحس صبعي. هاد السيدة وماشي غير هي، انا اللي كيعيطوا ليا في الخاص وكنعرف شنو كيطرا. هاد السيدة مربيه الكبده على ولدها بزاف، وبقى فيها الحال اللي 3 سنين ما سولش الاب على ولده. بزاف اخالتي بزاف. انا شوفي انا فاهمك، ولكن انا غير كنقول لك شي حوايج. بكثرت ما كتحبي ولدك ولو ما عرفت شنو يدير الاب ديالو يجيك ديما بانه مفرط. واش فاهماني ولا لا؟ الحب ديالك لولدك ما غيحيدو لك حتى شي واحد. حاجة وحده كنشوفو ماما كنشوفو سامح فيها خالتي، هذا هو اللي كيبقى راه ما يمكنش. ما كيعيطش. كنعيطش ليه. اسمعي ام زكريا، ام زكريا، ام زكريا، ها هو 3 سنين ما سولش في ولدو. نتبعك انا خطوة خطوه. ها هو 3 سنين ما سولش في ولدو. بالمخزن عنده الحق يسول في ولدو، وقلتي لي كيحرش علي. بلاتي عافاك باش نوصلوا لواحد النقطه. قلتي لي كيحرش عليا ولدي، راه شنو ما درتي لولدك، حيت انا مأكده. كيبقى باه. ام زكريا، ما بغيتش نقول هكا، انا ما قلتلكش انا كيبقى باه. شتي انا متبعة حاجة اخرى باغا نقولها. شنو ما درتي لولدك، حتى شي واحد ما يمكن داك الحب اللي عندك. انا فاهماك، اول ولد عندك وربوه لك ولا والديك، كيجيك بحال خوك صغير، بحال ولدك، بحال كل شيء في حياتك. كتشوفي واحد الانسان جاي يشاركك فيه، اول حاجة انت عندك الرفض، وانا نقولها لك واخا تقولي لي لا، وكنتحداك، عندك الرفض ديال الاب. ما كنتيش حاضر هذه 3 سنين، علاش جاي دابا؟ ممكن. عندك الرفض ديال الاب، انا حسيت بك عندك الرفض ديال الاب. شنو ما دار داك الاب كيجيك ديال علاش جاي دابا، فين كنتي شحال هادي؟ ونسمع كيبقى فيك الحال خالتي، صراحة الله. ولكن خصكم ديروا في بالكم، انا غنمشي معاك دقه دقه، انا ماشي هاجمتك ولا قلت لك انت منك la faute. بقات فيك ديك، بقات فيك ديك ديال 3 سنين ما شتيش ولدك، علاش جاي دابا؟ ولكن ما كتعرفيش بان داك الابن اللي كتربي غيقلب على باه malgré tout، كيتسمى باه بغيتي ولا كرهتي. وكيجيك بحال على ملي 3 سنين وانت ما عرفتيش واش ربى سنان، واش راسو حرقو، واش ضرو راسو، واش فوقاش دخل راوض، عاد جاي دابا، عاد جاي دابا. بقات فيك ديك الشمته، جاي حتى لدابا، حتى الدري وقف عودو عاد جاي تسول في ولدك. وديما كتقولي ما كيتهلاش فيه، ما غاديش يشوف شنو خاصو الدري، فيه les angines، الدري فيه سخانه، الدري فيه الحلاقم. انا عطيته ولدي لان بالمخزن خصك تعطيه الولد، بغيتي بغيتي ولا كرهتي. ملي كيجي الدري، حيت كيعيطوا لي بنات في الخاص le même problème que le tien، يعني نفس المشكل اللي عندك كيعيطوا لي بنات في الخاص: خالتي دريسي، انا ولدي كنكون مربيه احسن تربيه، كيجي باه كيخسر له التربيه. واخا تكوني ما مطلقاش براجل، في دار وحده كتكون الام sévère والراجل طالق اللعب. ممكن نقول لك كلمة وحده اللي وقعت لي وقعت فيا خالتي، اقسم بالله الا بقات فيا بزاف. دابا الولد انايا اقسم بالله وربي شاهد عليا ما مخاصناتو حتى شي خير، مدخلاه الكاراتي بالفلوس، مدخلاه اي حاجة اللي باغي، ومع تهرست في الخدمه، نقصوا لي في الخدمه، ما بقيتش خدامه، يلا كي درت opération. دابا شنو وقع؟ قال لي ماما بغيت en plus du karaté بغيت ندير واحد sport ما عرفت. بلاتي، لينا 07، خالتي ما تصوريش شحال كانت تسطى عليك، مخليه البحر وجالسه مقابلاك هنايا في ال live. Normal لينا 07، مادام انت كاينه في ال live ديالي اذا كتسطاي عليا. ما تبقاوش الدريات تحلفوا وتقولوا لي كنبغيوك. مادام انت في ال live ديالي اذا كتبغيني. انا ديما كنقولها، اللي كاينه في ال live ديالي وما كتبغينيش اذا منافقه، وتا واحد ما مكلفو ربي عليا. مادام انت هنا لينا 76 اذا كتسطاي عليا. كملي يا بنتي. قلت لك خالتي، اول خطره هاد المرة اللي مشى، انا مدخله ولدي الكاراتي، وصراحة الله ربي شاهد عليا كندير فوق من جهدي مع ولدي، اللي قد عليه كنديرو. ام زكريا، ام زكريا، عافاك. انا غير نحاول نصلح لك شي حوايج. واخا. الكاراتي اللي درتي انت لولدك راه الناس كيديروه في المغرب وما في حالهمش، وعندهم mandat وحده وما عندهمش، غنكمل لك انا، وما عندهمش حتى المساعدات ديال الدوله. مازال نتوما في فرنسا كتخلصوا على الاطفال. لا، ما كاينش اخالتي مساعدات لنا. انا نجي هيك الهضرة شنو واقع. المهم دخلت الكاراتيه وجا ولدي كيطلبني، كيقول لي باغي يدير sport اخر. دابا المشكلة مع يلا كيتهرست، وراكي عارفه ملي كتخرجي maladie ما كيكونش نفس الثمن، نفس الخلصه. قلت لولدي سير شوف مع باباك، شوف مع بابا كيدخلك الكاراتيه، اللي يدخلك ال sport اللي بغيتي. اما ما تكلفات لك دابا 3 سنين وانت هي كدير الكاراتيه، شوف مع باباك عافاك. ملي مشى عنده حرشو، قالوا انا كنحط نفقه، هذيك النفقة اش كدير بها؟ شحال كيحط هو الشهر؟ بلاتي عافاك، انت هضرتي على 3 سنين ما شاف ولدو، الا نفقه ما دويتيش عليها. شحال كيحط هاد الاب؟ عافاك خليني نكمل ام زكريا. شحال كيعطي هاد الاب لولدو chaque mois؟ Alors في الاول تحكمت عليه ب 50 اورو في الشهر وما نفذهاش. 50 اورو. في الاول حكم الاول مده 3 سنين ما عمره ما عطاها لي. انا ما نكذبش عليك اخالتي، شديت المساعدة ديال الدوله، عطاوني. من بعد ملي هو اللي مشى. اللي منين ما كيعطيهاش الزوج كيعطيوها الدوله. الدولة كيعطيوها، كيتسمى عندنا حنا في فرنسا la CAF. اه la CAF، فلوس ديال la CAF. هذه اللي قلت لك قبيله، قلت لي لا ما كيعطيونيش، كيعطيوكم la CAF على الدراري. لا، على ماشي الدراري، الخلصة ديال الدراري. مع عندي غير واحد كيعطيو l'ASF، زعما راكي مراة مطلقه عندك وليد. هي شحال كيعطيوك؟ انا عطاوني في الاول 50 اورو، حيت الحكم كان كيطبق ب 50 اورو، خاصك تعطيهم الحكم. من ما عطاونيش في الحكم وكلشي، دار الدعوة الثانيه. هو قال لك زعما انا اقسم بالله ما عمري كدعيتو، قال لك انا ما كنخليش يشوف ولدو. دار دعوه الثانيه، ملي شاف القضية بالله دار دعوه، قال لي شكون اللي كيعطيك هذيك 50 اورو؟ قلت له la CAF، الدوله. قالت لها راه ما مساعداش، زادت 50 اورو اخرى ولات ب 100 اورو. ودابا مؤخرا عاوتاني تكون شي عام، دابا عام اخيرا، عام اللي فات، دار هو دعوه باش يعاود عاوتاني يشوف ولدو. ملي عاد دار الدعوة استوجبتنا هذيك القضيه، وملي شافت الحالة شنو واقع، بالله كان غايب، بالله ما كانش كيعرف ولدو ملي كيكون مريض وكلشي، زادت عاوتاني 50 اورو ولات 150 اورو في الشهر. دابا هذيك 150 اورو كيقول ولدي فيها ال sport اللي باغي، فيها الكسوه، فيها الشريب، فيها كلشي. ودابا دخلت عليك بالله خالتي، ملي كنهضر معاك كنتسمى انا ما مزياناش. قلت له دابا la licence ب 300 اورو عيط على الكاراتي، وزيد عاوتاني la licence اخرى غادي تكون حتى هي ب 250 او 300، وانت كتعطي غير 150 اورو. واش دابا دخلت عليك بالله هذيك 150 اورو فيها ماكله، فيها شراب؟ غنقول لك واحد الكلمة بنتي، الله يرحم لك الوالدين، عافاك، غنقول لك واحد الكلمه. واخالتي، كنسمعك. وحاولي تسمعيني وما تقاطعينيش، راه قاطعتيني 4000 مره. انت عامرة على هذا الراجل هذا، هو كيعطي 150 الاورو الولدو اللي حكمت عليه الدولة مثلا. انا غير نصيحة كنعطيها لك ام زكريا قبل ما نهبطك، باه بغيتي ولا كرهتي باه. شكرا جزيلا الغزالة ديالي، باه. بارك الله فيك اخالتي، شكرا لك. دريات، انا راه ماشي مكلخه. خالتي قصحتي معاها، وواخا الراجل ما كيشوفش ولدو 3 سنين ولا 7 سنين، راه ما يمكنلكش تشدي ولدك على باه. سيده عامرة من هذا الراجل هذا، راه ما يمكنلكش تشدي الدري على باه، راه ولو تعمريه. انا كنعرف واحد السيدة في قنيطره وراجلها ما كيعطيش الريال، كتقول لي اختي يمشيو عند باهم، ماشي تيكبروا يديروا لي هكا يقولوا لنا بغينا با. اقسم بالله ولادي حرام عليا، كتقول لي يمشيو عند باهم واخا يكون غير مسؤول. انت مهليه في داك الدري ودايره فيه كل شيء وشايفاه فيه حياتك، كيجي يديه باه كتقول لي ما مهليش فيه وما كينعسو معطل وكيجي الدري عينو منفوخين. وباه وباه كيما بغيتي باه، شنو غتحيدي له باه؟ او والله لا سمع لك الدري، باه بغيتي ولا كرهتي باه. يصرف على ولده اللي حكمات به الدوله، كيخلصوا. راه ماشي كنحامي على راجلها، راه كنقول لكم la logique. حكمات عليه الدولة ب 150 اورو، كيعطي 150 اورو. عندك شي مشكل ما تصيفطيش الدري بعدا، كون كنتي ام ذكية ما تصيفطيش الدري الصغير يهضر مع باه. الا كان عندك شي مشكل مع الاب دوي معاه انت، الا كان عندك شي مشكل مع ال ex ديالك دوي معاه انت، ما تصيفطوش الدراري الصغار عند باهم يهضروا معاهم. الدري عنده 5 سنين ولا 6 يهضر مع باه على الفلوس، فهمتوني ولا لا؟ هي طماعه خالتي؟ لا ماشي طماعه، هي لا ماشي طماعه، هي كتهضر على شي حوايج من حقها، ولكن انا كنبغي نفسر ليها بان شنو ما دارت الدري غيبغي باه. ليلى مشى كيجيب ليا الحلاقم، الا مشى كتبغي ديما ديري بان الراجل ما كيعرفش يربي، وانا متفقه معكم يقدر يكون ما كيعرفش يربي، ولكن رباه. يقدر يكون الدري احلى ايام حياته كيدوزها عند باه. يقدر يكون تشوفي كوثر داريد مولات الدغميره، الله يكبر بك الغزيوله ديالي، تحية لبنت قنيطره، تحية لكوثر داريد مولات الدغميره الغزيوله ديالي، الله يكبر بك بنت مدينتي بنت قنيطره، الله يكبر بك. اللي بغيت نقول لكم الدريات، ولو ولادك تبغي تكرهيهم في باهم ما كيكرهوهمش. هي شنو بقى فيها الحال؟ 3 سنين ما سول في ولده وجاي عاد دابا يلعب دور الاب. ولكن الله اعلم شنو ما بين هاد الجوج. كاين راجل مسكين، انا الراجل عيط ليا قال لي 5 سنين ما شفت ولدي، قال لي سدات عليا الباب وبغات تعيط ليا على البوليس يردوني المغرب وهربت. وانت غتربي ولدك وفي الاخر تقولي له باك سمح فيك وزاد ما بغاش يشوفك. معيط ليا الراجل بعقله كيبكي، قال لي سدات الباب وبغات تعيط لي على البوليس يردوني المغرب. ما كتعرفيش الظروف علاش هاد السيد ما بغاش يتلاقى معاها. يقدر كانت باغا تردو المغرب، باش غتقولي انت من حقها ما كنتيش معاهم، شكون ظالم؟ راه كاينه شي وحده كتصاوب للراجل الاوراق وكتبغي تحكم فيه، كتبغي تحيد له الشخصية ديالو. الراجل ما يمكنلكش تحيدي له الشخصية ديالو، ما يمكنلكش تحيدي له الشخصية ديالو، ما يمكنلكش. ماشي غير صوبتي له ورقة تحيدي له الشخصية تانيليها له، ما كيعجبوش الحال. انا لا ادافع على الزوج، وانما غير كنقول الحقيقة. هي ضرها قلبها على ولدها، هذاك الولد اللي انت ضرك قلبو عليه يقدر يكون احسن فترات في حياته كيدوزو مع باه. هذا هو المشكل، لان الابناء كيتسطاو على بواتهم. اخلاص مرحبا الغزالة ديالي. السلام عليكم خالتي دريسيه. وعليكم السلام. واحد امونه كتقتلني بالضحك، كتقتلني بالضحك، وحده سميتها امونه هنايا في ال live نهار كله je suis d'accord je suis pas d'accord je suis d'accord je suis pas d'accord. حتى واحد ما سولك، انا كنقول لك الواقع اللي كاين. انا صاحبتي مطلقه بجوج بنات كيجي باهم كتخرجهم ليهم، كنقول انا ويلي ما كيعطيهم حتى ريال، كتقول يا الشريفة يدي ولادو ما غنشدهمش عليه، غدا ولا بعدو يديروا ليها يقول لك بغينا با مزيان انت اللي عمرتينا عليه. وكنشوف هضرتها على الصح، كتقول لي ما نشدهمش واخا ما يعطي حتى اورو، يمشيو اختي عند باهم غدا ولا بعدو يديروا ليها يقولوا لي با الله يعمر ليه الدار انت اللي ما خليتيناش نمشيو عنده. راه الواقع، انا كنهضر لك من الواقع، ما كنهضرلكش ديال elle a toute la raison. كيمشي عند باه كيجيب la fièvre ديالو، كيمشي عند باه. انت كيبان لك ما مهليش، والدري فين ما مشى كيجيب les angines، لان انت كتبقاي او فيه les angines ما تهلاش فيه باه، كتقلبي على السبه لباه. هذا مشكل كبير وما كديرهاش هي بالعاني، هي كتحس بان عندها الحق في داك الولد اكثر من باه. non، تا باه عنده الحق فيه. ربي اللي عالم علاش ديك 3 سنين ما شافش ولده. ما كنحاميش عليه، كنقول الحقيقة. Bonsoir، c'est vrai. طلعيني يا خالتو مرحبا. Design by فاتي، لا اشهار الليلي، اشهار سيري الخاص. صحيح الواقع، انا كيحمقني الواقع، ما كيعجبنيش ديك ديال non باه ما مهليش فيه كيجيب les angines. بكثرت ما كتحب ولدها ملي كيجي من عند باه كدير له اوه اوه تنفخوا ليه les angines، ما مهليش فيه، اب غير صالح، يلا ولدي نديك للطبيب. ماشي كديرها بالعاني، راه ما كديرهاش بالعاني، هي حبات ولدها اكثر من اي حاجة في الدنيا حيت خدلها الراجل. الواقع. خالتي دريسي الله يرحم اللي رباك، انا عمرني ما شديت ولدي على باه، والله ملي كبر ولا صاحبه دابا كيموتوا على بعضهم. برافو عليك انا الدودة. انا je suis pas contre المراة، بالعكس غير المراة دايرة اخطاء، كتحس بان داك الدري ولدها بوحدو. واكفس حاجة يمكن لك ديري بان تخولي راسك تلعبي في ديك القضية ديال بواه ما شافوش 3 سنين، وما كديريهاش بالعاني، كتقولي هذاك الدري ديالي بواه ما عندوش الحق فيه، راه بواه. السلامة خالتي دريسي. السلامة بنتي، كيف راك مزيانه؟ بخير الحمد لله. المهم انا بغيت نعاود داك المشكل ديالي. دابا انا مجوجه ياك، يلاه ولدت ولدي، يلاه عنده 4 شهور دابا. راجلي ما مسوقش كاع، عرفتي، عطاه غير البلية غير البلية غير البلية، عرفتي. من نهار تزوجت بيه كنقولوا اليوم يتبدل غدا يتبدل، ما بغاش يتبدل كاع، ما بقيتش عارفه شنو ندير. شنو البلية اللي فيه؟ كيبقى يتقرقب ويدير كلشي اي حاجة. في الاول ملي خديتيه هو في هذه الحالة؟ ملي خديته هو هكا، ولكن ملي خديته تلاقيت معاه ومع مامو قدام مو، قلت ليه انت راه الا عاودتي درتي شي حاجة راه صافي غادي نتفارقوا. قال لي لا صافي غادي نتزوجوا، هذه هي اخر مرة. لا ما كايناش. شوفي يا بنتي، شوفي يا بنتي، كنضحكوا على ريوسنا، ما كايناش ديك الفكرة ديال غير نتزوجوا نحيد البلية. سير حيد البلية ونديك دير les analyses نشوف واش حيدتي البلية وعاد ناخذك. ملي كيتقرقب شنو كيدير لك؟ شنو كيدير لك ملي كيتقرقب؟ كيبقى كما هو ما كيأبيني ما حتى حتى شي حاجة، غير كيبقى ينقور ويبقى يغوات. ما كيأذيك ما والو، كيخدم عادي. كيخدم، هي الصراحة ما مخليني مخصوصة من حتى شي حاجة، غير هي داكشي هو اللي فيه خايب. فيه النقير. كيبقى يعصى. انا ما باغاش نشوف راجلي في هذيك الحالة، واصلا عندنا دري صغير يعني خاصو يتبدل. ما غيتبدلش malheureusement الا حكم فيه الله بنتي، حيت في الاول خديتيه بالبليه. انا كنقول ليه نتفارقوا، الا بقيتي درتي هادشي صافي غنتفارقوا. هادي كيقول لي لا حنا عمرنا نتفارقوا. خالتي واش عندكم؟ كنشوف راسي كنضيع في الوقت. خالتي واش عندكم العافية في اسبانيا؟ عندي عافية وحده هاد الساعة هي نتيا. اش من عافية عندنا في اسبانيا؟ العافية راه كاينه في الجزائر، ما كايناش في اسبانيا. خالتي واش كاينه العافية في اسبانيا؟ العافية وحدك كاينه عندي لي عافية هاد الساعة. في مدريد كاينه العافية. ها ويلي الا في مدريد كاينه العافية بصح، في مدريد كاينه العافية. والله ما في خباري في العافية في مدريد، والله ما في خباري، والله ما في خباري. صحابني هي كتكذب عليا. قلت لك خاوله في الاول خديتيه وعارفاه كي داير، ادعي معاه الله يعفو عليه والله يرد به، يقدر يحكم فيه الله. لان من الاول كنختاروا اباء صالحين لولادنا، ماشي تا كنختاروا ازواج لينا حنا نتبرعوا معاهم عاد كنجيبوا ضحايا للمجتمع. بصح درت الراس ما ندير حتى شي واحد. تبقاي ديري قيام الليل، تنوضي بالليل وصلي وقولي يا ربي تبعد عليه البلية. راه الدعاء والله الا كيبعد الباله، الدعاء كيبعد الباله يا بنتي. الله يعفو عليه والله يرد به. الله يسهل عليك الغزالة ديالي، الله يسهل عليك. امين. فاطمة السلام عليكم. السلام خالتي الدريسيه، كي دايرة؟ الحمد لله ربي يحفظك. عندي واحد المشكلة خالتي الدريسيه، الله يسهل عليك ويرحم باك في هذا النهار. مرحبا. انا مزوجه بواحد السيد 15 عام دابا. اييه. تزوجنا في الاول ما كان عنده حتى شي حاجة، الحمد لله، دار الطاكسي ديالو. المهم كان هو يا مبلي ما بقاش مبلي، كان مبلي بالحشيش وتيسكر وداك الشيء. المهم نهار على نهار ولدنا الوليدات وداك الشيء، قال لي نقطع هذا الشيء هذا باش ولادي ما يشوفونيش واحد الصورة اللي هي خايبة. برافو عليك. المهم الحمد لله ما نكذبش عليك، مهلي فينا في المصروف في كل شيء، ولكن عنده واحد الحاجة اللي قهرتني في صحتي وفي حياتي، هي السفر. عمرو مده 15 عام ما دانا سافر بينا لشي بلاصة. غتكوني ولفتي. ودابا انت يا خالتي انت اللي غتقولي، انا ما نكذبش عليك، انا ماشي من هذاك النوع كنقول زعما خليه يسافر مع الدراري، وكاين كيمشي مع الدراري مزوجين تا هما يعني بعيالاتهم بوليداتهم. ما كاين زعما ماشي نقولوا تيسافر مع شي دراري زعما célibataire ولا شي حاجة، تيسافر مع الدراري مزوجين بوليس. انا داك النهار يا خويا كوايري عيطت له قال لي انا مع صحابي خارجين كيدوزوا العطلة، الرجال بيناتهم مجوجين وبولادهم ومحترمين. ما عنديش مشكلة خالتي، راه انا كنجمع ليه وكنكسيه وكنمشي انا ندير ليه كلشي وتنصيفطو، انا ما عنديش مشكل. غير هو دابا انا بصرتو، دابا حنا انا هنا عندي، دابا حتى انا ساكنة في قنيطره، دابا مرة تنمشي للقصبه عند عمتي تنجلس عندها سيمانه حدا البحر وهادي. واه يا اختي ناري يا اختي، انا جاية عندكم حدا القصبة، جاية لسيد الغازي. ربي بلاتي بلاتي عافاك، واش باقا ديك القعدة حدا سيد الغازي نشرب فيها رجلي وندير الحني؟ باقا ديك الجلسة، وعندي الدار en face مع القصر مولاي اسماعيل. بلاتي اجي نقول لك، ربي غير سؤال، باقيين كيقفلوا يديهم بالحني؟ لا لا داكشي ما بقاش. عرفتي علاش؟ حيت هذاك السيد الغازي، هذاك السيد اللي كان تما ولاو فيه شنقول لك، ولاو كيجيو ليه واحد الشوافات وداكشي، كيبقاو كينصبوا على الناس. ما بقاش داكشي، ما بقاش هذاك الشيء اللي كنت انايا فاش كنت صغيرة كانوا والدينا كيمشيو تما. ويلي انا دوزت الطفولة ديالي تما. لا ما بقاش، ولاو نصابات وداك الشيء وناض الصداع وسدوه واحد الايامات. دريات احلى ايام حياتي دوزتها في لاله عيشه البحرية وسيد الغازي. كانت امي الله يرحمها كتمشي مع عيالات الدرب وكنفرشوا الحصيرات وكنطردقوا الدلاح والخبز وكنديروا الحنة في يدينا وكنبداو ناشرين يدينا ورجلينا ومقردين حتى الليل، عاد كيجي خويا يدينا للدار. واو هذاك الشيء غزال. وباقي شوفي وحق الله دابا انا في الصيف ملي كنشد العطلة ولفت من صغري كنمشي عند هاد عمتي، تنمشي عندها سيمانه، كنمشي لعند ماما. دابا اويلي كاع بنات قنيطره كيقولوا لي الزمن الجميل حتى حنايا. كلكم. بصح خالتي الدريسيه كانت واحد الايام غزاله قسما بالله، خصوصا الطريقة الجديدة اللي دابا ولات ديال المهدية كانت غير عقبه. كنتي كتمشي في هذيك العقبة كدوزي على الفابريكا كتمشي للبحر. واحد الايام اللي دوزناها غزاله قسما بالله. عمري ما ننسى هذا الشيء. ما نكذبش عليك خالتي الدريسيه، دابا انا المشكل ديالي عندي العائلة كلها في قنيطره، عمامي خوالاتي خوالي عماتي جدي جده. دابا شنو المشكل اللي عندك فاطمة؟ المشكل اللي عندي خالتي الدريسيه هو كنقول ليه كما كتسافر مع الناس سافر بينا. انا بغيت نعرف هاد السيد علاش ما كيبغيش يسافر بيا وبولادو، ما عرفتش. هذا هو المشكل. كيكون عنده الوقت الفائض وما كيبغيش يسافر معاكم. دابا هو الوقت الفائض، دابا هو عنده طاكسي، الا كتعرفي انت الطاكسيات الصفرين كبار، خدام شيفور هو. دابا هو الطاكسي ديالو 5 ايام كيبقى جالس غير في الدار، يعني la salle الدار، ولكن كيخرجنا مرة للبحر. واش بغيتي؟ واش بغيتي؟ دابا انا كنهضر لك على السفر الطويل، يعني ضروري الطويل. ديري على القصير بعدا، بقاي حدا دارك. هو بعدا دايك المهدية داك اش بغيتي؟ وخالتي الدريسيه راه قنيطره طلعت ليا في راسي، بغيت زعما نبدل لوكر كما خلاوها. جلسي في مقرورك وجلسي في لوكر ديالك، ما كاين بو تبدا لوكر. دابا انا تنقول خالتي الدريسيه ياك ما هذا زعما ما فهمتش علاش كيخرج مع صحابو ما تيخرجناش حنا شي حاجة. هذا هو اللي دارني في راسي، بغيت كتنصحيني. علاش شي حاجة؟ علاش شي حاجة؟ هو كيديك l'affaire، كيديك المهدية، هو كيخرج كيديني. ايوا شنو فيها؟ ما فيها حتى شي حاجة، ما فيها والو. وانا ما تنبغيش، ماشي من هذاك النوع اللي متسرع، كنقول نمشي نجيبها في راسي. برافو عليك فاطمة، برافو عليك. كنبقى كنقول انا لا، وكنشوف وحق لا اله الا الله، ولا كذبت عليك الله يرزيني. الى هذا السفر هذا مشيت شريت الباليزه، كانت عندي غير باليزه تهرسات، مشيت خديت ليه الباليزه وشريت ليه الحوايج وشريت ليه كلشي، باش ما يقولش لك هذه راه خانقاني. لا، تنقول خليه يعيش مع صحابو تا هو. ما عندي ما نسالك فاطمة، برافو عليك. اقسم بالله، سمعي بلاتي، اقسم بالله داك l'espace اللي كتعطي لراجلك هو اللي كيولي كيموت عليك الراجل. لان نكونوا صريحين فاطمة، شي لو كانت عنده شي وحده ولا كانت عنده شي علاقة ما يقعدش 5 ايام في الدار متابعه عندك. لا تيجلس. ايوا ما فيه حتى شي حاجة. والجمعة والسبت والحد كيشد الطاكسي وتيخدم، حيت هو كيخدم من قنيطره لمولاي بوسلهام سوق الاربع. كيشد هو الطريق طويلة، تيقول لي ما نحملش انا نخدم في قنيطره كيصدعوني في راسي. ولكن راه مخيرة، وانا بحال دابا كيديني السيد على الخميسات كنعطيه 80 اورو مثلا، كتدي شي واحد على الخميسات كيعطيك 16000 ريال 20000 ريال، مخيرة. وعاد جا خالتي شوفي الا جيتي القنيطره ويديك فابور قسما بالله. لا وانا اختي بلاتي وانا كتظني انا غنهبط حتى المغرب باش نتعدى على ولد بلادي يديني فابور. لا والله تشوفي مع الناس. سمعي هذا انا هذا تقدير ليك. انا ولد جيراننا، انا ولد درب المخزنيه، ولد درب القديم ديالنا، جيت نخلصو ويرمي ليا يدي وانا نرمي له 100 درهم وسط طاكسي من الجاجه. ما نقدرش ناكل فلوس واحد نهار كله هو تيعرق على ولادو باش يدي لهم ما ياكلوا. قالوا لك حمدي الله اختي على راجلك. لا حمد الله خالتي. دابا شنو قلت لك انا ماشي من هذاك النوع اللي كنتسرع. ما تسرعيش. كنمشى وحمد الله شي دابا منين خرج راه انا مخليها في قلبي، عاودتها لك انت. راه انا ماشي من هذاك النوع اللي متسرع، حمد الله وشكرا. كيديك كتمشي للبحر، كتمشي l'affaire، كيديك بحال دابا ال lac سيدي بوغابه، غنمشي ل lac انايا ان شاء الله نشوي تما. كيشويو في ال lac، كيشويو، كاين كلشي كاين، كيشويو. كي غنوصل ال triporteur ات، لا ما عندكش الطوموبيله، ما بغيتيش دير الطوموبيل تكرسيها ال triporteur. لا انا ما كنسوقش malheureusement، ما كنسوقش. غنمشي اختي ل lac سيدي بوغابه باش نشوي. مرحبا بك. زعما قلت لك الا ما بغيتيش الطوموبيله تكرفسيها ولا شي حاجة، ولاو تيمشيو في ال triporteur موجود. والله اختي غنمشي ان شاء الله ل lac سيدي بوغابه. قالت لك وحده راه شبعتي خبز. لا انا ما شبعتش خبز، انا راه كنقول الحمد لله وشكرت ربي. انا قلت لك غير المشكل اللي عندي معقدني في حياتي مده 15 عام ما كيسافرش. ماشي مشكل، ولكن كيخرجك في قنيطره كيف ما بغيتي كنخرج. ايوا سيري الله يسهل عليك الغزالة ديالي. امين، شكرا، الله يسهل عليك. الله يسهل عليك. كوثر. سلام خالتي، كي دايرة؟ الحمد لله بنتي، ربي يحفظك. لاباس عليك؟ والله الا نهار كبير هذا ملي طلعت معاك. مرحبا. عارف كنعاود لك القصة ديالي وحكمي. مرحبا. ولا حكمي ولا عطيني شي حل. مهم، وما مزوجه دابا تقريبا 3 سنين، وراجلي مبلي بزاف. مهم بلاتي بلاتي عافاك. سالمه شفتك في المونيكا حشمت نجي عندك. هذا défaut كبير وغادي نقولوا لكم اخر مرة تبقاو تقولوا لي. حتى داك النهار كتبات ليا وحده شفتك في الميريا وحشمت نجي عندك. علاش تحشموا تجيو عندي؟ انا راه كنحشم بلاصتكم ملي كنشوفكم كدرقوا مور الشجر وكديروا بحال داك النهار ملي كانت عندنا الحفلة في الميريا، جاو شي عيالات وقفوا مور البركاسات وكيصوروني من البعيد وكيطلعوا عليا من البعيد. علاش؟ علاش؟ راه كيما كتفرحوا نتوما تشوفوني حتى انا كنفرح نشوفكم. كنكره شي وحده كتقول لي شتك شتك وحشمت نجي نسلم عليك. علاش تحشمي؟ انا كنفرح ملي كتجيو عندي. الدريات اخر مرة شتي انا هابطة دابا القنيطره وكازا وكلشي، واخا تشوفوني مع اي واحد كيف ما بغى يكون، كيف ما بغى يكون اجيو لعندي. واخا تشوفوني كنتغدى مع شي ناس ويصحاب لكم راه انا زعما امراة اعمال، راه انا كناكل. لا اختي، واخا كناكل نوضيني نوضيني اختي، نوضيني نوضيني اختي، راه حب الناس ما كيتباع ما كيتشرى. واخا نكون كناكل نوضيني وقول يا خالتو دري وجريني يا اختي، جريني جريني يا اختي نبكي معاكم. انا هابطة للمغرب فرحانة والله. خبازات تشوفوني خالتو دريسيه واخا تشوفوني مع شي ناس تقولوا خالتي شفتك مع شي ناس في شكل وما بغيتش نحرجك. لا ما تحرجونيش، اجيو عندي. انا كنقولها لكم التقليد عليكم، اجيو عندي من القلب ديالي كنقولها لكم. راه هي دابا شفتك في المونيكا روح حشمت نجي عندك. علاش تحشمي تجي عندي؟ اجي عندي وقول لي خالتو دري. بالعكس انا دابا بقيتي فيا. علاش؟ علاش اللي شافني يجي لعندي، راه كنفرح بكم كما كتفرحوا بيا. كملي لي. المهم خالتي قلت لك، المهم مزوجين حنا تقريبا 3 سنين. المهم عندنا بنيه يلاه اليوم كملت 7 شهور، وكنتخاصموا بزاف بزاف المشاكل عندنا. شنو السبب ديال الخصام؟ السبب ديال الخصام ما كيبيش يجلس في الدار من الصباح، بحال هكا 10 الصباح تينوض تيفطر، ما كيجي حتى نص الليل. مرة كيجي مرة ما كيجيش، مرة كيبات برا. صافي ولا هادشي هذا بحال نقولوا حنا تحلوا ليه العينين، ولا كيشوف بعيد. لان وليت تنسكت تقريبا سيمانه. انت في المغرب ساكنة كوثر؟ لا في الطاليان. في الطاليان. تزوجتي به تما ولا عداك؟ لا داني. داك. وشحال عنده هو من عام وشحال عندك انتيا؟ هو عنده 34 وانا عندي 23 دابا. يعني ملي داك شنو كيديروا؟ كما هذيك هي العادة ديالو من الاول وانت صحابك حتى داك، يقدر يكون مولف. هو العادة ديالو هي هذه، شنو هي؟ يسهر يمشي عند البنات، العادة ديالو هي هذه. ولكن فاش تزوج مهم تعاهدنا، قال لي زعما عمرني ما نخونك، غادي نقص من هاد البلية، غادي نحاول نقص منها ما امكن. قلنا صافي، لانه شفتو زعما تبدل مورا الزواج، كان شاد معايا الطريق. مؤخرا تقريبا هاد نص عام تقريبا صافي تبدل. ملي ولدتي؟ ملي ولدتي ولا باقا ما والداش؟ ملي ولدت صافي تبدل بزاف. كيخدم ولا مهمل، ما كيجيش للدار. كيخدم؟ فاش كيخدم؟ تيخدم. وملي كيجي من الخدمة؟ مؤخرا دار واحد العملية على كتفو، ما خدمش دابا ملي تزادت بنتنا دابا 7 شهور ما خدم. دار واحد العملية شوية صعيبة. المهم اللي دار هاد العملية ولا داير مراتيه كيتخلص، فهمتي بحال خدام كيضل خارج ويبات خارج. هادشي هو اللي كيمرضني انا. باش يجي للدار كنبدا هكا كنقر عليه، كنقول ليه جلس معانا، عطينا شوية الاهتمام، ماشي مشكل خرج مع صحابك ومع الدراري، ولكن فاش تجي عطي لمرتك وبنتك اهتمام. اصعب حاجة هي راجلك شحال من عام هو في الطاليان؟ قول لي جا الطاليان صغير، باقي صغير، جا الطاليان فاش كان عنده 5 سنين. اصعب حاجة هي الراجل يكون مولف الوحدانية، وتا حنا بلاتي عافاك، وتا حنا العيالات la même chose. شتي المراة الا كانت دابا انا ولفت بوحديتي، ياك اقسم بالله شتي بنتي كتجي عندي كنبقى حاضيه معاها، ولفت بوحدي. فاش كتولفي بوحدك مده طويلة كتجيك صعيبة تعيشي مع الناس. شتي راجلك الا كان ولف يدور مع الدراري وبحال شي عزري ويمشي فين ما بغا وفوقت ما بغا، كتجيه صعيبة. دابا تقولي له انت فين غادي، كيقول او شكون هاد خيتي اللي كتقولي فين غادي، واش من نيتها؟ انا ولفت la liberté totale. شكون هو باغي يتزوج ويدير ولادو. وباغي مرا صالحه لولادو، عليها جابك من المغرب بنت داركم، يلاه خديتي الباك ولا niveau bac وجابك نيشان، باغي يطمئن على ولادو معاك. و en même temps حيت الاغلبية ديال الرجال كيديروا هاد القضية، واخا يكون مرتاح مع الصاحبة ديالو في كل شيء، كيقول لك لا صاحبتي داسره عليا وكتراشق معايا وضربني لكتفي وتقدر تعايرني، انا غنمشي نجيب شي وحده اللي تقدر تربي ليا ولادي، ماشي اللي غادي تحكمني وتجرني وتقول لي فين غادي. فلهذا la majorité ديال الرجال، لا اعمم والتعميم لغة الجهلاء، اش كيدير؟ كيجيب الدريه درويشه بنت دارهم تولد له الولاد وكيمشي يعيش الحياة مع شي sauvageيه، حيت مرتاح مع ديك ال sauvageيه. برافو عليك خالتي، هادشي اللي وقع، هذيك ال sauvageيه هي اللي رجع ليها دابا. انا المهم انا جاياك الهضرة صافي، انا ما تقبلتش هادشي حيت تبدل. في الاول كان بحال في العام الاول ديال الزواج والثاني بحال كانت شاد الطريق واحد شوية، من بعد ولا يشوف الدراري اللي باقيين ما مزوجينش، تيشوفهم تيخرجوا مع البنات عايشين الحياة، كيقول لي علاش هادو تيخرجوا تيدوروا، انت كتقول لي جي للدار جي للدار، هاني جلست معاك شنو غندير؟ تخيلي معايا خالتي والله كنطالبو كنقول لها عافاك جلس هضر معايا، انا ما عنديش العائلة كاع هنايا وما دايرش صحابات، جلس معانا عطينا وقت عطينا شوية الاهتمام، لا ما كيبغيش. صافي بحال وليت انا زيرت عليه عافاك جلس معانا، صافي ولا ما باغيش كاع يجلس. حيت ما يمكن حيت ما يمكنلكش تبزي على شي انسان يقعد معاك، اصعب حاجة ما غيكونش هو مرتاح. اصعب حاجة هي تطلبي من شي كوثر. بلاتي انا جاوبتك على داك السؤال اللي كتقول لي كنقول له قعد معايا قعد. اصعب حاجة هي تطلبي الاهتمام من شي انسان، الاهتمام ما كيتطلبش كيتعطى. وثاني حاجة اصعب حاجة تبزي على شي انسان يدير شي حاجة وهو ما باغيهاش، لان une fois غتقولي له قرد معايا بزز ما غيكونش هو مرتاح وانت ما تكونيش مرتاحة. كملي يا بنتي. المهم تا هو ما ارتاحش لهكا وانا ما ارتاحتش هكا، كنحس براسي بوحدي، هو كيخرج ما كيجي حدا نتصل ليه، المشكلة كيجي فرحان كيتصرف بحال حتى شي حاجة ما واقع. بلاتي عافاك نجاوب واحد الراجل معايا هنا، حتى انا رجل مهمل ودابا انت هامل مرتك ومقرد عندي هنا في ال live مع العيالات يا بو عيالات، الله يمسخك من عندي. حتى انا راجل مهمل وفرحان عجبو الحال، حتى انا راجل مهمل. ورايا دابا تمشي مع سيدك، عبقى قرد معايا في ال live، هيا غتشيلك مع سيدك. كملي لي. المهم خالتو قلت لك واحد النهار السيمانة اللي فاتت، واحد النهار فقنا تغدينا شوية بكري، عاد قلت لي عافاك لما شد ليا البنية انا بغيت ندخل نعوم نحك واحد الساعتين هكا ديال المكانة، قال لي لا انا غادي غير بالطوموبيل ديال انت فين تحكي ساعتين في المكانة؟ في الدوش عندك في الدار؟ في الدوش كنسخن الدوش وتنحك بحال في المغرب. جايبه داكشي ديال المغرب، شد الدريه ساعتين ندخل نحك الحمام. لا حنا راه ما كان، لا اختي راه جايبه له داكشي ديال المغرب الكبيده. تحية لخويا موديستو، احسن ماريا واحسن دهيبيه في برشلونة. لا الصراحة انا تيعجبني هادشي بحال هكا، ندير ماسكات زعما نحك داكشي ديال المغرب تيعجبني نديرو هنا. واخا انوريك واحد الطريقة ديريها ما تحتاجيش اللي يشد لك بنتك، نوريها لك. واخا كنجمع شعري هنا، كندور عليه ميكا ولا زيف حياتي، كندير exfoliante ولا صابون البلدي كيسخن ليا لحمي، كنحك اللحم مزيان اليوم، لا غد ليه كندير الشعر وانتي فاهماني وداكشي الاخر، كتفرقي لحمك علاش ما ديريش كلشي في نهار واحد وما غتحتاجيش، فرقي لحمك على جوج. زعما هو عنده الوقت اللي يشد ليا، المهم انا غير قلت ليه ساعتين جايبه داكشي ديال المغرب، الدري جاي عنده 5 سنين لطاليان، شد بنتك راه غندخل دوز ساعتين. ايه والله تنبغي زعما نحوك ونخرج نصاوب شعري. بلاتي كوثر بلاتي، ربي شكون اللي كتفرق راسها على جوج بحالي؟ ما تقولوش ما كتفرقوش ريوسكم، انا كنفرق راسي. انا تنفرق راسي يومين. ها هي قالت كتفرق راسها بحالي، فرقوا ريوسكم بحال دابا اليوم غير اللحم ولا غد ليه بلاتي ولا غد ليه الشعر والكريمات وال exfoliante وداكشي، بحال دابا اليوم غير الصابون البلدي والحكان والهريد، ولا غد ليه ال exfoliante والكريمه والشعر والسيروم الشعر ولا الصبغه كنتي تصبغي والله العظيم الا كنديرها كتجي غزاله. الا كنت غنديرها في داري وما في الحمام كنشرك راسي كاملة. انا كنهضر لكم على في داري. والله الا طريقه زوينة الصراحة، ما كنتش ما تعيايش حيت كتعياي ساعتين غتعياي. المهم فاش كيكون هو كيشدها ليا، ماشي ما كيشدهاش ليا، تيشدها ليا. المهم فاش كيشدها ليا هو كيهنيني، كنرضعها وكلشي كيهنيني، تنخرج كندخل للدوش مهانيه، ماشي بحال نعستها ودخلت ندوش. ايه. المهم خالتي قال لي لا انا غادي اليوم عندي واحد الغرض، غندي طوموبيل صاحبي، بغيت ندير لها la visite اللي كدار الطوموبيل كل عام ولا ما عرفت كل 5 سنين. TOB. المهم هو خدام بغا يديها لي، قلت لي صافي ماشي مشكل حتى تجي، ماشي مشكل وقت ما جيتيش في العشيه، المهم غير جي شوية بكري. قال لي صافي واخا. المهم مشى كنعيط ليه من نهار كامل وانا تنعيط، عيطت ليه مؤخرا مع 5 العشية، قلت ليه فينك؟ بلاتي عافاك كوثر، دابا هادي فقصاتني. خالتي عافاك طلعي طلعيني عافاك معاك، واش كطلعي غير المزوجات؟ واش حنا البيرات ما عليناش الله. وما كاينه برتي عندي في ال live، سيري شوفي فين برتي، فين دورك واحد 7 سنين واحد 6 سنين تا برتي عندي. هو دابا قالت خالتي كطلعيها المزوجات وحنا البيرات واش ما عليناش الله. وانتي البيره شبعه دوران ومساريه، وهادي تتزوجي عاد تجيبي المشاكل. البيره ترمبي الرعات، البيره ترمبي الرعات، سيري تتزوجي جيبي المشاكل. راه الرجال اللي كيجيبوا المشاكل ماشي المراة. والله الا خالتي راه برنا عندك بلا ما تسمي فيا البواران. قالت خالتي برنا عندك في ال live بلا ما تسمي عندي البواران. ها ويلي قالت يا خالتي كطلعي المجوجات والبايرات. لا البايرات راه مبرعات كيضربوا الشوا في طريق الكاموني. يا البايرات راه كيضربوا الشوا طريق الكاموني، اللي مجوجات اللي مجوجات لي طالينو يتزوج بيك ويسد عليك ويمشي يوكل الشوا لوحده اخرى ويحط لك انتيا 400 ويقول لك ديري العدس لولادك. الجميلة كحالته العدس. اقسم بالله يمشي هو العرجات يضرب الشوا مع الصاحبة ويقول يعطيك 400 ويقول لك وديري لها التاويره يومين ما غنعطيكش، ديري العدس لولادك ياكلوا. العدس ضربيه في اوت، في اغسطس كضربي العدس، كضربي العدس في اغسطس انت وولادك. والله العظيم مسخوطه. قالت لي يا خالتي كطلعي المجوجات، المجوجات مساكين راه صابرين على العدس، كحل ليهم الكاميله والصاحبه كضرب لك الشي في العرجات طريق الكاموني، ضرب لك الشوا على قلبها. انا ما كنحملش نمشي للعرجات ناكل الشوا ونلقى دوك اللي باينة ماشي عيالاتو. انا كنعرف مرت الراجل من ماشي مرت الراجل، والله حتى كنعرف الفرق، كنعرف الفرق بزاف كنعرفو. تقولوا لي بحالاش؟ نقول لكم بحالاش. هذيك اللي معاه عينيها غا كيلعبوا وكتميق والكحل تاع لهنا وجابداه وخدامه تاكل وباينه بحال سارقاه كتاكل الشو كدير. وكنبقى انا نخنزر فيها وهو كيجي وكيبقى خيطي بيطي كاع ما كيقرد، زعما حادق هو الكارسون، كيبقى غادي ويجيب ليها الشوا ويجيب ليها نزيدك البصله وهي كاينه. انت كتمشي انت من هذوك اللي كياكلوا الشوا في العرجات؟ لا لا لا، غير راجلي ما كيتسخرش عليا. راجلي كاع ما كيبغي يعيط لي حتى كيجي عندنا. وكتبقى يقول لها تزيدي البصيله ولا كتاكل وحاضيه جنابها باينة سارقه الراجل لمرتو. والله العظيم انا كنقلعهم ما كنحمل فيهم الشعرة. كتبغي تضحك معايا شي وحده وكنعرف انا راه ماشي ديالها، كنبقى ندير فيها انايا كنبقى دايرة وحالتهم ويامهم بحال دايرة واحد العكر بحال واكله دري صغير مقرده وكدير لي انايا، كندير لها انايا زعما انايا كندور. والله العظيم ما كنضحكش معاهم حيت باينة ماشي راجلها، كنبقى ندير فيها انايا. كتقول لي صاحبتي ويلي راه غتجي تريشنا، كنقول لها راه باينة سارقه الراجل مرتو هادي راه ما تقدرش تريش. كنبقى ندير لهم واحد الشوفه بحال زعما كنحمل فيهم الشعرة، والله الا كيبانوا سارقين الراجل مرتو كنطيرهم. كوثر كملي الغزالة ديالي. والله الا مشينا معاك في الخط، فين وصلت؟ قلتي لي كتعطيه الدريه يشدها ساعتين باش تدخلي تحكي في الطاليان. جايبه لي الحكام ديال المغرب. ماشي mais لا، انا كنعطيه maximum الوقت اللي تقدر تسكت البنت. انا قلت لك maximum هذه فيها الحكان، فيها تبريمه، فيها زعما المرة في الشهر. هادشي راه ماشي كل سيمانه. مرة في الشهر فاش تتفوتك هكا العادة كتدخلي ديري هاد المسائل، هاد الفعايل. عرفت كدوز عليك هذوك الايام صعيبة. هرز عليك الراجل ما عرفش شنو هي العادة، جا ولد 5 سنين للطاليان وما اليوم يطلقك. تشاو. المهم حرز عليك الراجل ولد 5 سنين مشى للطاليان وما اليوم يطلقك، يقول لك شنو هاد العادة؟ يقول له غير العادة ديال الخيل. نقول له على العادة ديال الخيل اللي كتكون في طريق الخميسات. دريسيه واخا جا 5 سنين هو هنا في الطاليان، عاشي عقليته بحال تقولي واحد كابر في كازا ولا كابر في البرنوصي ولا كابر مغربي، تقولي قح هذا ما كابرش في الطاليان. كملي شنو حصلتي عليه، رجع للصوفاجيه. المهم ما علينا خالتي، قال لي هاني غادي للطوموبيل ديال صاحبي غادي نديها سميتو la visite. قلنا لي ماشي مشكل، كنعيط ليه مع 5 مع 4، قال لي انا غادي. خالتي واش وليتي كتسهري؟ راه 12:20. ما بقيتش اختي كنسهر، كيسهروني البايرات يخرجوا عليا. انا كان عندي ال live حلال كيسالي مع 10 الليل، خرجوا عليا البايرات. غدا غير حتى انت غدا صبحي ناعسه.